وفاة الفنان عبد اللطيف الكويتي واسمه الحقيقي عبد اللطيف عبد الحمان العبيد عن عمر يناهز 74 عاما، وهو أحد أبرز المطربين الكويتيين، حيث قنى مئات الأغاني التي ما زالت حتى يومنا هذا خالدة، ومنها ريم الفلا وملك القرام ويا بديع الجمال. وقعت دولة الكويت مع بريطانيا مذكرة تفاهم حول التعاون الدفاعي بين البلدين، وتشمل شراء الكويت لمعدات عسكرية بريطانية وإقامة مناورات مشتركة بين قوات البلدين. تم تأسيس شركة بوبيان للبتروكيماويات بهدف تصنيع جميع أنواع المواد الكيماوية البترولية وبيعها وشرائها.